اهلا بيكم في دكتور دايموند مع فقره الريفيو. في الفقره دي هنتكلم فيها عن حاجه مهمه جدا جدا جدا، جالنا اسئله كتير عنها، وهو الفرق بين حمض الفوليك والميثايل فوليت. الفرق بين الاتنين محير ناس كتير جدا جدا. في الفيديو ده هتعرفوا الفرق بين الاتنين. كمان في الفيديو ده هتعرفوا ازاي تشتروا حمض الفوليك وازاي تشتروا الميثايل فوليت الاصلي او المصادر بتاعته اللي ممكن تشتريوها منه. كمان هتعرفوا الاغذيه اللي موجود فيها الفولات اللي ممكن تستعينوا بيها مع الدواء اللي انتوا بتاخدوه. كمان هتعرفوا الجرعه المناسبه لكل حاله ممكن تاخدها امتى، سواء هي بتخطط للحمل او سواء هي حامل او هي بتاخده كوقايه او عندها مشكله في الحديد فهي بتاخده، او كمان في بنات بتاخده كويس جدا عشان تقويه الشعر. ايه الفرق بين الاتنين وايه ناخده امتى، ناخده ازاي، ده كل ده هتعرفوه في الفيديو دوت. يلا بينا عشان تعرفوا معلومات كتير جدا جدا عن حمض الفوليك وعن الميثايل فوليت. خلينا نبدا في الاول ونقول ان الفولات هو احد الفيتامينات الضروريه لنمو الجسم، واشتق اسمها من اسم لاتيني وهو الفوليوم، والتي تعني اوراق النباتات، حيث يوجد هذا الفيتامين بشكل كبير جدا جدا في الفيتامين في اكله الناس كلها بتحبها، وهي اوراق السبانخ، وهي منتشره جدا في مصر، ودي حاجه لطيفه جدا. في فرق كبير بين الفولات وحمض الفوليك، واخر الابحاث بتقول ان من الافضل تجنب حمض الفوليك الصناعي واستبدالها بالمركب الطبيعي الفولات. كده عرفنا ان الفرق بين حمض الفوليك والميثايل فوليت، ان الفولات او الميثايل فوليت هو حمض الفوليك بس مستخرج طبيعيا مش كيميائيا. الفوليك اسيد هو مركب كيميائي. الفولات خلينا نقول ان هو مصطلح عام لاحد فيتامينات مجموعه بي كومبلكس التي تذوب في الماء ويسمى بي 9. اما حمض الفوليك اللي هو الفوليك اسيد فهو مركب المؤكسد الذي يتم تصنيعه كيميائيا ويباع على شكل مكمل غذائي في السوق. والفولات هي مركب توجد بشكل طبيعي في بعض الاغذيه، وهو ده اللي اتعمل في الميثايل فوليت اللي هيظهر قدامكم دلوقتي على الشاشه. هو ده اللي عملوه، ان هم استخرجوه من حاجات طبيعيه، فبقى هو الفرق بينه ان ده حاجه كيميائيه وده حاجه طبيعيه. البي كومبلكس، توضيحا للنقطه دي، البي كومبلكس هي لما نلاقي المصطلح دوت على طول نعرف ان اللي موجود في العلبه دي حاجه مستخرجه طبيعيه مش كيميائيه. زي سي كومبلكس، هنلاقي سي كومبلكس برضو بي كومبلكس، فهو مستخرج طبيعي مش صناعي. طيب خلينا نقول ليه الفولات اهم بكتير من حمض الفوليك او افضل، لانه امتصاصه للمعده او بيتحول في الغشاء الامعاء الدقيقه بطريقه سهله، فبيمتص بطريقه افضل، وبيتحول لانزيمات سريعه فبيمتص بطريقه بشكل اقوى للجسم عن حمض الفوليك. اي حاجه طبيعيه بتخش الجسم طبعا لازم تمتص بشكل افضل من الحاجات الكيميائيه. اهميه الفولات بقى للحمل، لو حضرتك حامل او بتخططي للحمل فحمض الفوليك مهم جدا جدا جدا، او الميثايل فوليت مهم جدا جدا. وخلينا نقول قبل ما نخش في النقطه دي نقول على حاجه مهمه جدا، ان حمض الفولات هو الجيل الاحدث من حمض الفوليك. يعني زمان كانوا بيكتبوا للحوامل كلهم حمض الفوليك لو عندهم مشكله كمان في الحديد، لان حمض الفوليك من مهامه في الحمل ان بيخلي الحديد يمتص بشكل افضل. ده كانوا بيدوه للحوامل عشان كده. بس خلينا نقول باختصار، لو انتوا عايزين نختصر الحلقه دي في كلمه واحده، فكلمه ان الفولات هو الجيل الاحدث او الجيل الحديث من الحمض الفوليك. فخلينا نرجع تاني نقول اهميه الفولات للحوامل. تعتبر الفولات مركب مهم جدا جدا في نمو الجسم وبناء الذاكره وبناء كرات الدم الحمراء. وتظهر اهميه الفولات خصوصا وقت الحمل، فهي تساعد على نمو خلايا الجنين بشكل سليم، وتمنع التشوهات الجنينيه في الانابيب الصناعيه والادمغه والعمود الفقري من التشوهات في الحمل. يعني ايه الجزء اللي احنا قلناه دوت مهم جدا، ان الفولات بيمنع تشوهات الجنين، بالذات الناس اللي بتعمل تلقيح صناعي او ناس بتعمل اطفال الانابيب. مهم جدا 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 ان هم يستخدموا حمض الفوليك. كمان الفولات مهم جدا لمن يعاني من العقم من الرجال والنساء. يبقى احنا كده هنعرف ان الفولات بياخدوه الرجاله والستات مفيش مشكله. ونظرا لان الجسم يخزن الفولات بكميات قليله، فيجب عند الرغبه في الحمل تناول الاطعمه الغنيه بالفولات، زي ما احنا قلنا سبانخ. وهتعرفوا كمان دلوقتي منتجات كتير، حاجات طبيعيه جدا كتيره مليانه بالحمض الفوليك.
او ناخده زي ما احنا هوريه لكم دلوقتي او هو ظاهر دلوقتي قدامكم على الشاشه، الفولات الصناعي او اللي خلاص بقى يتصنع على هيئه مكمل غذائي. الكميات اللي محتاجينها من الفولات يوميا، قدرت مؤسسات التغذيه العالميه ان الكميه المحتاجها من الفولات يوميا من 400 ل 600 ل 800 ل 1000، يعني احنا ممكن ناخده 400 600 800 ل 1000. 1000 دي في حاله ان احنا بنخطط للحمل او حامل، او حسب طبعا ارشادات الطبيب. ده في اليوم، بلاش الجرعه تتخطى عن كده خالص. كمان انا كنت عايز اقول لكم في الفيديو دوت مهم جدا جدا ان احنا ما نزودش الجرعه بتاعتنا عن ال1000 في اليوم. ممكن ناخد 400، وده ممكن تلاقوه كمان في حمض الفوليك، او هتلاقوا منه 400 وهتلاقوا منه 800، لكن الميثايل فوليت هتلاقوا متوفر بس في تركيز 1000. السؤال اللي هنجاوب عليه دلوقتي مهم جدا، وده اللي جالنا سؤال فيه كتير جدا، الفرق بين العلبه البيضاء والعلبه الزرقاء اللي ظهرت دلوقتي قدامكم على الشاشه. الفرق بين العلبتين دول مفيش فرق خالص، هو الفرق بين ان الشركه غيرت شكل العلبه من شكل العلبه البيضاء لشكل العلبه الزرقاء. مفيش اي فرق بين الاثنين. ناس كتير بتقعد تدور على العلبه البيضاء وتقعد تحتار وتلف على العلبه البيضاء، اصل الدكتور قال لنا العلبه شكلها بيضاء. الدكتور ممكن يكون ما جالوش ابديت ان الشركه عملت تغيير في شكل العلبه. فيا جماعه لو سمحتم، هو نفس الشركه وهو نفس كل حاجه. ممكن كمان تقدروا هسيب لكم موقع الشركه نفسه، تخشوا مش هتلاقوا العلبه البيضاء دي موجوده وخلاص العلبه الزرقاء هي اللي بقت موجوده. ده بيحصل كتير في الفيتامينات، بالذات الشركات الانترناشونال في امريكا بيعملوا كده عشان الحاجه ما تتضربش او الادويه بتاعتهم ما تتضربش، فبيغيروا شكل العلبه من كل فتره للتانيه. فده امر طبيعي جدا جدا جدا. ما تحاولوش ترهقوا نفسكم في التدوير على العلبه البيضاء. العلبه البيضاء مش موجوده، العلبه الزرقاء هي اللي موجوده. في شركات تانية بتاعت شركه ناو، لكن اشهرهم مش العلبه الزرقاء اللي انا وريتها لحضراتكم دلوقتي اللي هو التركيز 1000 اللي ظاهره قدامكم على الشاشه. دي من اهم الحاجات اللي انا ممكن شرحتها في الفيديو دوت عن الميثايل فوليت. انا اسف ان انا طولت عليكم، بس خليني اراجع معاكم بسرعه. حمض الفوليك هو صناعي، حمض الميثايل فوليت هو حاجه طبيعيه. دي رقم واحد. رقم اتنين، رقم ثلاثة العلبة الزرقاء، العلبة البيضاء مش موجودة، ما تدوروش عليها. العلبة الزرقاء سعره يا جماعة بتروح من 500 ل 1000 جنيه أو من 400 ل 1000 جنيه حسب سعر الدولار وحسب سعر الجمارك وقتها عامل ازاي. فهو الميثايل فوليت من الحاجات اللي سعرها ممكن تلاقوا ان انا بقول لكم من 400 ل 1000، فرق كبير جدا. لكن هو فعليا في السوق المصري ممكن تلاقوا السعر بيتراوح من كده بين الرقم دوت والرقم دوت. مش عايزكم تتفاجئوا من السعر، لكن ممكن تلاقوه ب 400 وممكن تلاقوه ب 1000. كمان هسيب لكم لينك الويب سايت تحت الفيديو، ممكن تقدروا تشوفوا سعره دلوقتي حاليا ابديت. حضرتك بتتفرج على الفيديو دوت دلوقتي او حضرتك بتتفرج على الفيديو هتعرفوا الابديت بتاع سعره دلوقتي في مصر ازاي، وممكن تحصلوا عليه ازاي في مصر وباسرع وقت. بالتوفيق لكل الناس. ان شاء الله نشوفكم في فيديوهات جايه. قبل ما نقفل، لو عندك اي سؤال او عند حضرتك اي سؤال ممكن تسيبه في كومنت تحت الفيديو واحنا هنجاوب عليك في اسرع وقت. وان شاء الله نشوفكم في فيديو قريب. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يجيلكم كل فيديوهاتنا. وشكرا لحضراتكم.